لالاتي مولاتي الزاز اللوز، ما شاء الله على le noir كيفاش جا. عرفتي اش غادي نقول لكم؟ قمة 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 في الرقي. علاش؟ لا من ناحية ال confort، لا من ناحية الزينة ديالو، لا من ناحية الذوق ديالو، تبارك الرحمن. ها اللي لابسه دابا هاد اللوين هذا، شوفوا كيفاش داير، حلاوة حلاوة حلاوة. هذا هو العشق، هذا هو دابا الموديل العشق دابا اللي عندي انا. ما يمكنش. هادشي اللي الفورمة ديال رجيلاتها شوية عندها القنيطره عامرة، غادي تجيكي باذن الله، حيت الفورمة ديالو ronde من القدام، donc ماشي pointue ولا شي حاجة، وما يمكنش مريح. انا دوما الطالونات اللي كنفرح ليهم كنلبس وانا مرتاحة. علاش؟ talon مقمقم كتحسي بظهرك غادي يتفرقع، ولكن ملي كتلبسي talon بحال ما هكا ما شاء الله كيجيكي بحال ال compensé. شوفي ما شاء الله ال bleu ديالو، شوفي الباج ديالو، وشوفي ليا ال multicolore ديالو، شوفي مع البوشيطه كيفاش جا، حلاوة ولا ماشي حلاوة؟ زاز ما شاء الله، زاز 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 لوز ما شاء الله.